لزينب ولزينب نوح لفقد شقيقها، وتقول يا ابن الزاكية الركع اليوم أصبغ في عزاك ملابسي سودا وأسكبها طلات الأدمع اليوم شبوا نهرهم في خيمتي وتناهبوا ما فيه حتى مقنعي أنعم جوابا يا حسين أما ترى شمر الخنا بالصوت كسر أضلعي فأجابها من فوق ولا عجب فأجابها من فوق شاهقة القنا قضي القضاء بما جرى فاسترجعي وتكفلي حال اليتامى وانظري ما كنت أصنع في حماهم فاصنعي ادقلنا أنا بعيني لباري لك عيالك ياك وبروحي لسجت لا يا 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 أطفال ياك لو أن الموت ياخذني بدالك بدالك لروحا كل احنا فدالك شقول اللي يناشدني من الناياس أخوك حسين وين وين عباياس أقول حسين ظل جثة بلا راياس بلا راس وعباس النفل قطعة يا يا ويمين يا أنا اللي ضيعني الوالي وخلاني غريب لا هل عندي ولا بلد يمي قريبة عن ليش دعوة يا علي مطول الغيبة
ما تنجف زينب وهي عدها نساب.